بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين كبرى حواتين حتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نهم بار ولله الحمد والمنة التي استمرون التوحيد والماني عاقده ንነዊሕ ግዜ ኣብኡ ኣድሂብና ንዛረብ ኣለና እቲ ዝበለፀ ጉዳይ እቲ ኣገዳሲ ክንመሃሮን ክንፈልጦን ኣብ ሂወትና ዝግባኣና ጉዳይ ናይ ተውሒድ እዩ ነዚ ተባሂሉ ድማ ነዊሕ ግዜ ብዛዕባ ተውሒድ ንዛረባ ኣለና ማለት እዩ ክቡራት ኣሕዋት ካብተን ኣገደስቲ ኣስላማይ ክፈልጠን ዘለዎ እተን ኣርካን ልኢማን እየን ናይ ኢማን ቀንዲ መሰረት ቀንዲ ዓንዲ ዝኾና تن أركان الإيمان شدشتة ودسبك فلت أنسلة زلو نخلن ببحدين داتن تنا ننويح جزية كان قرب تاني إحنا مالتيو أما جرشة أبتز حالة فيد وسدنا بزعبا تشادشيتي الإيمان بالقضاء والقدر بزعبا إيمان تي كل نجرات رب العالمين دو سنون دداليون دتصحفون مخانو قدر ناي رب مخانو كل نحنا نسرحو بتربي زو سنون زدليون مخانو نوعو قليتنا نيرنا مالاتيو كمتي ابتزا حالفة زبلنايوين الإيمان بالقضاء والقدر نيربي صحفتون وسانين مخانو كل زقات منان كل النصرحون ازي كنا عمن كم زلنا يقين منم زت راتر كلو خمدي ربنا عز وجل إن كل شيء خلقناه بقدر له كل نجر بقدر متونو عقونو لكعو كل وسينو رب العالمين فتسيم يعني وسين وزلو مالتي تن مراتب درجات تالو قدر كله أسلاما يكفل تنزلو أولا بتي بالقضاء والإيمان بالقضاء والقدر كنبلن كلنا اتي زي قاتم نقر ابزو الدنيا زي كله نحنا حج زقات امنان دحر قرب زقات منان سباح زقات منان دحر زقات منان كل معلوم عند الله أب, أب رب سبحانه وتعالى فلوتيو رب فلتي إلنا إمنت كلنا وانا على الإيمان بالقدر فنؤمن بعلم الله الشامل المحيط بكل شيء لكل نقرات رب العالمين سي بتنتانيون بحافشون كل ربي زفلتي وكابنا ربي فلتت زواتي يلن كنبل قال لنا ولهذا ربنا عز وجل انتهيلو لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما بكل شيء علما رب العالمين سني نقول نقرات تفاصيل ناتو تنتاني ناتو الكات آمن كومون مكتوب يختبلا لك تصحيح أبلوح المحفوظ أبو كل توسينيو الكاخت عمنا ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون إلى ربنا عز وجل كمون وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين كابناي فلتتنا تن آس كن كن تعبي كندا ذرة تكون كندا أدرى تكون كبات عبي كبات الناس تكون كفل كب نيربي صحف تدوت يلا رب العالمين سيد صحيح فوقيو إلك أخت آمن على لك أولا ربي فلت إلك على خا كلا ما تصحيح فوقيو يعني تقلم صحيح وجفت الصحف خلاص بع حنتي برعمت إخات صحيح كات صحيح كا جينا مستصحفه قلت في الكانت هذا عتنا خيف كاي ممكن جل جل خدم ساسي إذا لكن تتصحيفوس تنقيتو توديو مالتيو سالسي مشيء نزخون يخون بدينا يربي دليت زخون يلن وربك يخلق ما يشاء ويختار رب العالمين مشيء ناتيو دليت نيربي وزبل دماني كل وكاء اللوم على تيو كم وين ترابعتي الخلق ربي ذو الخلق كتب لك فنؤمن بان الله خالق كل شيء وان جميع الكائنات مخلوقه لله تعالى كل رب العالمين ذو الخلق ولا بصفاتنا هذه بعقنا هذه كله كرب ذو وصنه ذو اللن مالتي الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل إذن الله خالق كل شيء يدبل إذن أربعة زيات المراتب زين كنفلتن على النما لتيو مزخول لجن شوف حكمة يا ربي اتينا قضاء وقدر كتبت حو أي تخليني خات راح كم تفلتو كتأمنو على كتب القرآن تباهيل دلو زخول ربي وسينو أوه أنا خا كيلت هيبو كادي ربي نخت سرح نسخاخه أوه هيبو ماني ወሲንዎ ከሎ ሲቡካ ድማ ንሎ እዎ ይቡካ ኣሎ ብድላይካ ድማ ከምትፍፅሞ ድማ ገይሩካ ኩሉ ኸይርን ሸርን እናሃደይና ሁነጅደይን ኣይ ጠሪቀይን ክልተ መንገዲ ረቢ ዋድሕ ገይሩልካ እዩ ፍልጥ ገይሩልካ እዩ ማለት እዩ ኣይነተን ኢካ ትመርፅ ባዕልካ ካ ትውስኖ ረቢ እንዲ ቀዲርዎ ኢልካ ናብ ገደል ኣይትኸይድን ኢኻ በዚኣ ገደል ኣላ ፀድፍላ በዚኣ ድማ መንገዲ ቅንዕትላ دحان رب ندي قدر ويل الخبع الخبز يتصد فيني خا هنقول هي بكالو ازي اتصد في ابزا قنعتي از خيد الكات مالتي حريخه ادك كان رب العالمين دماني هي اذا مشيئه العبد واختياره لمن شاء منكم ان يستقيم الى ربنا عز وجل نلك من رحي نبيات قران كل نجرات رب العالمين اوريد لكم الله لمن شاء منكم ان يستقيم ቅጥ ኢለ በዛ ናይ ረቢ ከይደ ኢሉ ዝደሊ ሰብ መንገዲ ገይሩሉ ዝደሊ ሰብ እዘን ድሌት ኣለካ ማለት እዩ ግን ብድልት ናይ መን ተተሓዘዩ ምስ ናይ ረቢ ማለት እዩ ወማ ተሻኡና ኢላ ኣን የሻእ ኣላሁ እሞ ሓደ ሰብ ድማ በዚ ቀضእ ወቀደር ክዝረብ እንከሎስ እሞ ረቢ እንዲወሲኑዎ ኢሉ ካብቲ ምስጋድ ድዩ ካብቲ ዕባዳታት ምግባር ድዩ ከቋርፅ የብሉን በል ክሰርሕ ክፅዕር እዩ ዘሎ ከምታ ናይ ኣዱንዮ ሓርኮትኮት ትብላ ደሎ ኣብዛ ኒ ኣኼራ ድማ ሓርኮትኮት ተልካ ንያ ጌርካ ድልት ተጌርካ ረበልዓለሚን እውን ክወፍቀካ እዩ ማለት እዩ ጀሚል እምበኣረይ እዚ ቀض ወቀደር ረቢ ዝፀሓፎን ድወሰኖን እንተደኣ ደኣ ኮይኑ ኣነኸ ያኒ ናተይ ክፍጽሞ ዝግባኣኒ ኣሎ ድዩስ ወላ ሶቑ ኢለ የ ድጽበይ እንተ ኢልካ ላ እትፍጽሞ ነገራት ኣለካ ስራሕ እዕመሉ ኢሎም ኣነቢ ዓለ ሰላት ወሰላም እዋ ኩሉ ነገር እንተ ደኣ ኮይኑ ደኣ እሞ ከመይ እዩ እንታይ ደስራሕ ኣለና ምስ በልዎም ንረሱል ለ ላሁ ዓለ ወሰለም ኣነቢ ለ ላሁ ወሰለም ኢሎሞም እዕመሉ ፈኩሉን ምየሰሩን ሊማ ኩሊቀላ ኣብ ሪዋየት ልብኻሪ ወሙስሊም ዘሎ ማለት እዩ እዕመሉ ስራሕኻ ንስኻ تعارقة حركت كتب لقا عبادة صبو خا بريقة نية أبوك جبريقا تبع رب العالمين دماني نتيز تخلق كاي نترب الدليل ما خف كسل كاي مالتي إذن اعملوا الأخذ بالأسباب نسخة سبب كتجبر على كمالتي مدهانيت كتوصل كل خا إذا مدهانيت زي حجر سخان دحيم كها بس كتقول عزاب بنادو لخا حجر بالعادي اللي خلقه كتوصل أخا كتوحد أخا ገና ከይወሓት ካያ ከለካ ክትፈልጥ ኣለካ እዚኣ እዛ ፃዕዳ እዚኣ ሰባት ሰሪሖማ ዘለው ረቢ ዓለሚን ሂብዎም ክእለትን ኩሉን ተማራሚሮም ብደቂቅ ድኾነ ሰሪሖማ ዘለዉ ምስ በላዕክዋ ንሳ ዘይኮነ ተሕወየኒ ሰበብ እያ ረቢ ዓለሚን ሰበብ ግበሩ ስለ ዝበለኒ እዚኣ ወስድ ኣለኹ ብሰበብ ድማኒ ተሓዊ ማለት እዩ ኣኣክዝ ብልኣስባብ ኣልኣክዝ ብልኣስባብ ላ ዩናፊ ኣልኢማኑ ብልቀደር والتوكل على الله نبرب موكال نبرب متسجعن سبب مجبرن دت على رايكونن وقد على كامبري إذن ازي الإيمان بالقضاء والقدر عبي مستر يا رب سبحانه وتعالى رب العالمين لكن ازي دين الإسلام دين واضح بروه سلا إن هلك أب قرآن أب سنة رب العالمين سبحانه وتعالى النهي عن الخوض في القدر أب قدر آتيخا كم زي كم زي حابية وقد نهى الإسلام عن التعمق في بحث مسائل القدر ابني قدر أبو يعني حركوت الكا كتفلت قلم مستراتو كتفلت كيتفتن والسؤال عن أسراره الغائبة البعيدة عن مدارك البشر مغنياتو كاب حنقول كان لا على زقوني كتبو تحوزي تخيل قدية اللو لأن الخوض في ذلك لا يوصل إلى النتيجة أبونا قدر من ربنا انتلا تحفو داني كميل ناينا دا خمزن قبر كميلو دا أموني رب دوسون دحركون داني جنة دا تدولون أم أمو خمز أبو بزوح من مرمارا يدلي كاني عقل ودسب دروتيو لسخان تجبر يلوكالو مش ربي خلقني الكامين كان دي خاوة الله خالق الكاوة ازي خالق ازي سرح يلوكالو حجي كالتي بكا يلوكالو والنجدين زنت من قد زي ان وهديناه النجدين ابريه الكالو مرات حجي كيد نسخات وقع ابو لكن بزح زربا ايد لي كان يمالتيو وقد ثبت في الحديث ابو حديث البخاري ومسلم النبي صلى الله عليه وسلم خرج ذات يوم والناس يتكلمون في القدر بزعبا قدر كزاربو أبو كمز تخنب بخمز بحالو سمع أمام النبي عليه الصلاة والسلام فكأنما تفقع في وجهه حب الرمان من الغضب كمزي رمان قيحو كمزي أب قوت أم دت دت يعني دتخفة نجر رمان كم خينو النبي عليه الصلاة والسلام قوت أم قيحو نيكو تعمل كتمالاتيو قال انتاي لمم

أزي الايمان بالقدر بزوح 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 فرتات بزوح معاني زلوا بزوح تغمتاتي زلوا اولا الحث على العمل والجد والسعي والاقدام بعزم ويقين. ازي قضاء وقدر انت امين كايو نحد نقرنغ نخسرح قرات النتيجه كمالتو لإيمانه بأن ما أصابه لم يكن ليخطئه زيادة تغمني آل كانتر عامين كالله حجي نبعث سرح نبعث حركة كتب تخيد ما مغنياتو أمو نبقى عند حركين خمسة بخير من خمسة بايل كان دحرية هاي مغنياتو زيادة تغمني هاي خيد سر أمو خمس قات أم خربة تختي وكوني ربي كو... أي كتبون دم أي كونني الكا بيت جز جز دحجز عبي نعمة نايزي الإيمان بالقدر مالتيو مغنياتو ما أصابه لم يكن ليخطئه أيزي رخيبو كا قات مكادلو كابا خازا حلف النيرو وما أخطأه لم يكن ليصيبه اتكابها حالفو سجيرو كادلو دماني نابها قوزو أي متسيني نيرو كله تربز قدره يزقون كمون الإيمان بالقضاء والقدر الاعتماد على الله نَبْرَبِّي سقوع تَكُونَ ربيها لن نختبل زي مالتي والاستعانة به عند فعل الأسباب سبب كتقبر كلها رب له عند بالك أخذ سر حقد كمون حق الدبال حسد الدبال كبري أز تحس بالكار نحد هنا تربيه خاتي يقول ربي بو خاتي تحدي ما شاء الله بحدي يوم بحديهم بحدي يوم تقعزو تحدي رب فتح

ዝፀሓፈልካ እዩ እዚ ሂቡኒ ደሎ ልሓምድላ ልካ መሊስካ ካ ትሕትና ትገብር ማለት እዩ ኣነቢ ስ ላ ለ ሰለም ዮም ፈትሕ መካ ኣብ ትሕቲ ቁፅሮም ምስ ዓለት ድንን ኢሎም ናይ ትሕትና ምልክት እቲ ግንባ እቲ መንከሶም ስኒ ኣብቲ መንጉዳ ናይቲ ግመል ኣብኡ ትንክፍ ቀሪቡ ማለት እዩ ምክንያቱ እዚ ረኪበየ ዘለኹ ዝዓወት እዚ ሆ ዝበሃለሉ ይኮነን رب العالمين يهبون حجي دمس قنوليو الحمد لله تبلوليو قال فرح كتركب ركب اه نحنا حنا خمس غيرنا هنا تصيرنا هنا الكاب زوح كتعبي يبل معناتو من تقالي سو من زي بولو نسخا دماني بزاني شتي كان ما ربي يبوك الحمد لله الكا تحتنا نختكبر تعبيت نخيت تكبر مهاري يزي الايمان بالقدر معناتو تعلم ان كل شيء من الله فهو المعطي وهو المانع وهو المعز وهو المزل ربي يذهب ربي يخلي كلنا يربينا يربينا يربي, يربي زبل لك حجيت حجي تحت كونكا تبقى عزي قبر كومون تنمية الخلق العفو والتسامح والصبر والراحة النفس تسامح يلوكا دبدلك عفو تبلو مالتي الله خلاص رب العالمين كتيب ويدحن الكا تسامحوا مالتي عفو تبل صبر تخون صبر يلوكا مالتي مغنياتو حدا حمام حدا شجر ولا كبيد نجر وريدوكا أي أرنيها أرتسرنيها انتهيت رب العالمين يو كتيبو رب أكاوله هذا نتبل أبعارات كندي عمد تبي الله حجي انتهي بالمال رب العالمين جخته ويلو سبر نخجبر رب العالمين يحجزوا الإيمان بالقضاء والقدر أنت على الله خير ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام تعلم عجب لأمر المؤمن إن أمره كله خير نعم مؤمن نجر زجر ميلهم خير ترخبه أمسغاني خوينو الحمد لله بالشر ترخبه صبر يجبر نايتا سبر جبر رب العالمين أجر يهوبو مو إزي الإيمان بالقضاء والقدر عبي عبي نعمة رب العالمين زبر لنا نبي صلى الله عليه وسلم أبرهان زقدفنا كونتي مو بقو اللابو وأسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفق الجميع وصلى الله وسلم على نبينا محمد